السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم؟ انا شغالين ايه؟ فيديو جديد، وحشتوني. اوكي، لسه نسبة الناس اللي بتتفرج عليها ومش مشتركة في القناة زي ما هي قدامكم الاحصائيات، مفيش حد بيشترك ليه ما اعرفش. طب انت بتتابعني فضول، بتراقبني، عايز تعرف اسراري، ما بقولش اسرار، عارف ان المتابعة بتاعتك تقيلة ما بتديهاش لاي حد، لكن يعني احنا بقينا عشرة، بقينا كتير مع بعض، فاشترك في القناة، ولو تعمل لايك برده مش هيخسر. اقول لك على حاجة ثانيه، ولا تقول عليا ان انا بيكس؟ لو خلصت الفيديو وانت رايح على الواتس كده بالمرة خش على قناة الواتس تابعنا هناك، ده لو انت رايح خدني معاك. وقبل نخش الفيديو بتاع النهارده، صلى النبي عليه الصلاة والسلام، وندعي لاخواتنا في فلسطين. اول فيديو معانا ونقول الو. قل خال انت اصلك. لا انا لسه بادئ يا شباب، يعني مش اولها كده، في العادي بنبدا بنسخن، نبدا كده على طول بحاجه غشيمه. طب تعالى قل خال. اللي ما يعرفش الراجل ده، الراجل ده قديم جدا، دايما بيطلع المواهب المدفونه، وده بالمعنى الحرفي فعلا المواهب مدفونه، مش اللي هو بيرجعها للحياه، لا المواهب اصلا بتكون مدفونه، هو بيطلعها جثه هامده زي ما احنا شايفين كده. عقلك كده عقل عيال. خدين بالكم منه، واقف مايسترو جنبها، عقلك كده عقل، ايوه امشي على الخرا اللي احنا كاتبينه، ما تخرجش من دماغك. الفكره كلها تيجي تبص على الموهبه اللي جنبه، تلاقي ست اربعيناتيه داخله على ال50 او شكت. يعني الغريب بقى ان احنا عشنا كل ده من عمرنا، جايين نفتكر دلوقتي ان احنا عندنا موهبه. إيه، كنت نايم ال50 سنه اللي فاتوا. تتلبس في الرجل ده اخرك. تتلبس في الرجل ده اخرك، تتباع بحزمه فجل ده اخرك. عمري ما شفت خلخال بيتباع بحزمه فجل، بس انا عارف كلماته، هو بيكتب اي كلمات تيجي على باله. وانا سايباك تجيب اخرك عشان اخرك قل خال. كومنتات ايه الناس معجبه؟ ذا فويس ايدز. صدقت يا ابني والله. ودينا مراسي ودينا مراسي فايقه ورايقه ومش من نفسه نعمل الدنيا زحمه شويتين ثلاثه. لو دخلنا بس ان 5% من العدد ده كل واحد زرط له زرطه في الميه ممكن يبقى شكلها عامل ازاي؟ زرطه بس، مش هقول لك عامل بيبي. انا هنا رقم واحد، مش راحت. ايه اللي رقم؟ انت رجعت تاني ليه؟ كانوا منعوك من الظهور وخلاص بقى، خافوك، عملوا لك بلوك من الدنيا. في جليتش حصل ولا في ايه؟ مش بالكلام ولا باي حاجه، ولا بالافعال. امال رقم واحد بايه طيب؟ وانا يا جماعه ما عملتش اي فيديو مسيء، انا راجل بحترم دولتي، انا راجل محترم. هو عنده اقتناع كده ان هو بينفي كل التهم من عليه كده، وكده هيطلع منها زي الشعره من العجينه. وايه اللي انت لابسه ده؟ يالا انت كنت بتحلب جاموسه؟ يعني هم فهموك ان ده موضه، ده الستايل الجديد، ده اللي بيلبسه الاغنياء؟ يعني هو متر قماش ملفوف من هنا ومن هنا ومربوط حبل بالنص بس. عايز اعرف بقى من تحت جيبه ولا بنطلون ولا ايه الدنيا؟ انا ما عملتش اي حاجه تسيء لسمعه دولتي، ما عملتش اي حاجه. يعني انت ما اجيب المنديل بتاع الانبوكسنج ده ما بيسوقش لسمعه بلدك؟ وبشكر قانون بلدي ان انا طلعت وخير كده يا جماعه. انا كنت ماسك ملايه لونها احمر، فبركوها خلوها لونها ابيض يا ابني الموضوع مش في الملايه، الموضوع في المنديل اللي كان محطوط على رجلك قبل الملايه، اللي هو كان فيه الدليل بتاع الانبوكسنج. انا بتاسف لاي حد شاف الفيديو عن يعني ان انا وحش ولا حاجه. لا انت جميل، يكفي انت بتعرف تعمل انبوكسنج، يعني دي في حد ذاتها حاجه تشفع لك. انا عن نفسي سامحتك. دول عاوزين يوقعوني، دول عاوزين يكبوني الارض، انا مش حاكي الارض لان انا تحت الارض اصلا. انا المنشيل كان بتاع حمايه، انا ما مسكتش فناجيل في ايدي. يالا انا كنت شفت لك فيديو كنت بتقول انا كنت بنف دم من مناخيري وحطيت المنديل على رجلي. دلوقتي حماك اللي كان بينف من مناخيره، مين اللي عمل لحماك انبوكسنج في مناخيره؟ يعني انت بتلبسها لحماك. تمام. عم سيد صاحب منشيل، عم سيد تعبان حطه على رجلي. يعني هو سحب منديل تعبان في مناخيره وحطه على رجلك انت، ليه ما حطوش على رجله هو؟ ولا هو رجله ما كانتش فاضيه وانت رجلك ما شاء الله كبيره فبيتسع من المناديل 1000؟ وحق احييكي واللي مفبرك الفيديو قدمت بلاغ، والاول واحد نشر الفيديو ده هيتقدم فيه بلاغ. ما انت اللي نزلت الفيديو اول واحد، يعني انت قدمت بلاغ في نفسك. حضرتك بتقول ايه؟ يعني عارف انت بتمثل انت غبي، لكن مش الدرجه دي. لجمهوري اي حد هيتكلم عني في فيديو فانت طالع تاخد عليا لقطه. فعلا صح، احنا كلنا بنحب ناخد عليك لقطه. مين في الزمن ده بيعرف يعمل انبوكسنج كويس ويطلع يقول في فيديو؟ قليل، فلازم ناخد لقطه عليك. ما وقعتش ومش هقع. عنده ايمان بالله قوي، بيقول لك ما وقعتش ومش هقع. ما شاء الله عليه. اسم الاكونت بتاعه اتغير على التيك توك، ما عادش فيه كرامه مشاكل خالص. كاتب رقم واحد على التيك توك للدعايه والاعلان 011. طب انا اتصل بيه كده نشوف ايه اسعار رقم واحد على التيك توك عامله كام. الهاتف المطلوب مغلق أو غير متاح. يمكن عليه ضغط ولا حاجه. رقم واحد بقى ده لسه سايب الفيديو بتاع الملايه، الفيديو جايب 17 مليون مشاهده، يعني في عز ما الدنيا اتقلبت عليه هو ما مسحش الفيديو اصلا، هو سايبه زي ما هو. انت قلبك قاعد يلا، انت متخيل هو ما اتهزش ولا خاف ولا حتى شال الفيديو كده لمجرد ان هو اتهز الوهله، لا كل حاجه زي ما هي. ده انت فاجر. انا كنت عندي فضول اشوف اللبس من تحت وشفته اخيرا، ما عنديش تفسير غير ان هو اتلخبط ما بين دولاب
دولاب ودولاب المدام. طب وربنا شكله لبس المدام بجد. انا بشوف في الشارع ستات لابسه لبس شبه ده اهو. حد في الكومنتات اهو. طب والله ما شفت الصوره دي، ده لبس حريمي. حد بيقول هو عمل سويت صح؟ ما اعرفش والله، ما شفتوش قبل كده بشعر. ممكن كانوا قاعدين قعده صفا كده فقالت له ما تيجي اعمل لك سويت، فكرها حاجه حلوه قال لها يلا. ممكن ما تستبعدهاش. مع كل احترامي للمهندس خالد عبد العزيز بيه، انا يا جماعه ما اقدرش اخالف الاعلى للاعلام. الاعلى للاعلام لسه هقول المجلس. يا جماعه انا طالع، هم عملوا طلب وانا قدمت طعن يعني هو طلع دلوقتي علشان هو قدم طعن، فهو عشان هو ما قدم طعن فهو يقدر يطلع على السوشيال ميديا عادي لحد ما القرار يتاكد باذن الله. واحد احد يخفوك تماما من السوشيال ميديا كلها وتختفي ما حدش نشوفك تاني. لا اقدر اخالف دولتي ولا اقدر اخالف اي حاجه، برغم ان انا راجل محترم. انا الفيديو ده هو التمثال اللي واقف وراك ده بيعمل ايه يعني؟ لازمته ايه في الفيديو؟ لا اتكلمت ولا عملت اي حاجه، واقفه كده. متصور في مشهد في فيلم قبل كده وانا ما عملتوش اصلا، انتوا فهمتوا الموضوع غلط. بيقول لك المشهد اللي هو بتاع ان واحد بيعمل انبوكسنج ويطلع الملايه وكده، ده اتصور في مشهد قبل كده، فهو ما عملش حاجه غلط، بس هو ما عملوش. قصده على المشهد اللي كان في فيلم كلمنا شكرا. هو كل واحد يجي يعمل حاجه غلط يقول لك ما تحاسبوا الافلام وما تحاسبوا الميديا. السوشيال ميديا اللي بيحصل في الواقع حاجه، انما التمثيل حاجه تانية. الناس اللي هنا عاوزه توقعني باي طريقه عشان انا حاجه كبيره ما اخدش على الكل. انت مش حاجه كبيره، انت حاجه واسعه، حاجه قد كده ما شاء الله عليك، الله اكبر. انت كبير قوي، الله يزيدك كمان وكمان. بحترم اي قرار دولتي هتاخده، وانا راجل محترم يا جماعه وما بعملش مشاكل، والفيديو كله والله العظيم 100 فابريك. انا ما بعملش حوارات، بس في طبعا ناس عاوزه تاكل عيش على قفانا. حس الله ونعم الوكيل فيكم. طب انت نازله مع العفش طيب يعني تبع البيت، مراته كانت مختاراكي من ضمن ديكور الشقه، واقفه بتعملي ايه؟ ما تقعدي في جنب طيب، سيبيه يصور الفيديو. ربنا ينتقم، وحقي كده كده كاي، لان دولتنا ما بتسلمش حد. الحمد لله هرجت في عينيها. الفيديو خلص، هي ما عملتش اي اضافه في الفيديو ولا حتى وجهته ولا قالت هو بيتكلم صح ولا غلط، واقفه كده. شفت الحكم بحبس كرام مشاكل؟ ما شفتش. تعال النهارده اتحكم عليه بسنتين وغرامه 50,000 جنيه، فتقريبا هو هيطلع برده مش هيتحبس. لكن اللي هيشفي غليلنا كله المجلس الاعلى للاعلام، ان شاء الله الطعن بتاعه يترفض ويتمنع خلاص من ظهوره على السوشيال ميديا. كرام مشاكل ما كانش حاضر الجلسه، والحكم ده كان غيابي عشان تقريبا كان فاتح لايف بالليل وكان مطبق فما عرفش يروح الجلسه. كده كرام ان شاء الله فنان ما راحش الجلسه بتاعته كمان. الواد ده تقيل بجد ولا ايه؟ الواد ده ما تفهمش دماغه. هو كده كده احنا عارفين ان هو بيمثل ان هو غبي، لكن هل هو في الطبيعي فاهم هو بيعمل ايه ومرتب كل دنيته؟ مش عارف. حته ان هو ما يخافش وما يمسحش فيديوهات وبس، عمل الاكونت بتاعه برايفت يومين بعدين رجعه تاني، ودلوقتي رجع يعمل فيديوهات وبعين قويه ويقول لك انا رقم واحد، بعد كده يطلع عليه قرار حبس، هو يطعن على المجلس الاعلى للاعلام. في لعبكه كتير في حياته تلخبط وتخوف اي حد، وده طالع في بطنه بطيخه صيفي. جاب منين بقى القوه دي والجراءه دي؟ ما تعرفش. نشوف الايام الجايه مخبيه ايه. اللي مستنيه بس قرار المجلس الاعلى للاعلام، ده بقى اللي هيحدد اذا كان الطفيلي ده هيكمل معانا ولا مش هنشوفه تاني ان شاء الله. انا كان جدي الله يرحمه كان نظام الحضريات ياخدني تحت ايه؟ ما اعرفش بيسموها زي الجاموسه والبقره. يعني ايه ما اعرفش بيسموها ايه؟ انت كنت هتقولها بالانجلش؟ انت من دمياط زينا يعني. هي البقره والجاموسه بيسموها ايه تاني غير جاموسه وبقره؟ كنت هتقول كاو تقريبا اسمها كاو، ولا كنت هتقول ايه يا حضري؟ كان عندي جدي ياخدني يقعدني بين رجله والجاموسه ينزل منها اللبن في بقي دايرك. شوف البركه عامله ازاي. بركه نازله دايرك في بقي. جدي يقول لي شبعت البركه، اقول له لا دايرك كمان دايرك. في حد يقول كده في بودكاست او مش هقول لك في بودكاست، في حد يقول كده في قعده عائليه ما بينه وما بين مراته حتى؟ مفيش. شوف البركه عامله ازاي. نازل طبيعي وسخن من الجاموسه الله في بقي. او ما افطر اكل في بقي. واحد يصحى الصبح كده ما يغسلش وشه، ينزل تحت الجاموسه. ما كانش عندنا كوبايات، اللبن على طول دايرك في بقك. بيض اكل مثلا بيض بلدي اللي هو الصغير ده، ممكن اكل 10 15. الحاجات دي بتاسس بتاسس مع بتاسسك. لازم يكون عندك جاموسه في البيت وتاخد اللبن منها دايرك على طول في بقك، ويكون جدك اللي اخدك تحت الجاموسه، غير كده مش هتتاسس اصلا. يا عمر مرموش وصل خلاص لمعسكر الفريق الحمد لله. هو كتب كتابه ودخل يا كابتن هاني ولا كاتب كتاب بس؟ يعني ايه هو كتب كتابه وده؟ هتفرق مع حضرتك في المعلومه يعني؟ بعدين انت قاعد على الهوا لايف، يعني معلومه زي دي هتفرق في ايه؟ او المشاهدين يعرفوا هو دخل ولا لا؟ يعني يا كابتن لو عندنا فضول قوي يعني نسال بعد الفاصل مثلا. قولوا لي بقى، اقل عرض تلفزيوني في جزيره ابستين. انتوا مين؟ عايزين نوقف مش عارفين تروحوا. احسن خليكم معايا على طول. ما تروحوش. ومحدش يقول لي بابا وماما تفضلوا معايا على طول. ما تروحوش. دي ايقونيه فشخ.
انت بتضحك كده ليه؟ انت مرعب فشخ للاطفال. البصه الاخيره مش مطمناني والله العظيم، وانا في ضحكه داخليه كده شريره وراها تساؤلات. ايه ده؟ انت بتشقط شباب ولا ايه؟ عدنان 23 وعلامه الذكوره. ايه اللي شفته بقى بيضحكك؟ عمرك ما شفت 23 سنه قبل كده؟ الموضوع فيه تساؤلات. وانت كمان لو عايز توصل لاعلى مستوى من السعاده حمل. ايه ده؟ يعني ايه اعلى مستوى من السعاده واحمل البرنامج اللي انت بتقول عليه ده؟ انت عندك السعاده ان انت تشوف اعمار الشباب ولا ايه؟ مش فاهم. ولا دول تخش تكلمهم بقى وتقعدوا تعرفوا على اصدقاء وكده؟ ده قصدك تطبيقات اعذروا يا شباب من تطبيقات التعارف. اي حد يقول لك لو عايز تتعرف على اصحاب جديده، عايز تتعرف على شباب جديده، عايز مش عارف ايه، تخش تلعب معاهم وغرف صوتيه والكلام ده، كل ده يندرج تحت مبدا انا قلت اعرفكم يعني. على مسا رجاله، على محمود رضا، كل سنه وانت طيب. اخوك جاكسون من قلب شارع خلص طول يلا. معلش يا شباب، هو مين اللي كان بيتصور مع مين او مين اللي طالب يصور فيديو لمين؟ شفت بقى القله من اللايفات اللي انت بتعملها؟ ورده ايس كريم. ايس كريم لذيذ، لذيذ بنوتيلا. بقول لكم ايه، بما ان انا هنا في مرسى مطروح ما ينفعش تيجي هنا وما تجيش عند الحاج احمد ابو كامل. اي انواع فاكهه تخطر على بالك هتلاقيها موجوده هنا. يا طروق الدنيا جت عليك قوي كده. الولد بقى بيعمل اعلانات لمحلات فاكهه وماله، الشغل مش عيب. بقول لك ايه، صلي على النبي، هوريك حاجات مش موجوده في مرسى مطروح غير هنا عند الحاج احمد ابو كامل. حد بيقول له في سموزي الاردنيه يا طروق. حته كده من تحت لتحت، هتفضل شبح وبتلحقك في كل مكان. اعلان ب 2 كيلو موز وسجارتين كيلو بطل. والسيجارتين قبل ال 2 كيلو موز، معلش. مفيش حاجه اسمها بنت سنجل، هي يا اما مع واحد يا اما بتحاول تجيب واحد يا اما مخبيه واحد. والله ما في غيرك عايز واحد يا ابني. ما هو كلامه مستفز قوي الصراحه. مفيش حاجه اسمها بنت سنجل، يا اما مع واحد يا اما بتحب واحد. بكره اي شاب عامل فيها ذكر او بيتكلم بشكل انثوي، الاتنين عندي في كفه واحده، ويكون بيتكلم بلسان البنات او بينصح الشباب ازاي يكلموا بنات. اعرف ان في حاجه غلط في هرموناتك او في حد عمل حاجه لخبطت هرموناتك. ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ انا النهارده مش ضاعت عشان حاجه تافهه. انا النهارده كوبي بنتي ضاعت. انا ساكنه في اكتوبر، المنطقه السابعه، حدائق اكتوبر. اي حد في المنطقه السابعه اللي حواليها الحاجات دي. انا كوبي بنتي عمية، عندها 7 سنين. ممكن انزل لكم صوره هنا ثواني. هي دي كوبي بنتي يا جماعه. هي قالت انها مش بتاعت على حاجه تافهه. هيطلع لنا دلوقتي ناس في الكومنتات هي القطة حاجة تافهة، دي روح عايشة معانا. عارف الكلام ده كله. جربت اربيهم وما حسيتش بالاحساس ده خالص، بالعكس كائنات واطيه فشخ. او ممكن يكون القطط اللي انا ربيتها كانت واطيه، يمكن انت عندك قطط حلوه بقى بتسمع الكلام. حد بيقول لها رش الرمله بتاعت الليتر بوكس بتاعتها حوالين البيت ونطوري في الشارع وان شاء الله هترجع لك. هي هتشم البيبي بتاعها فتعرف طريق البيت وترجع. اخر مره احنا حلقنا لها ظهرها بس، ده ابنها. احنا حلقنا لها الحته دي بس والباقي ما اتحلقش، لان الدكتور ساعتها المكنه بتاعتها وقفت. فهي دلوقتي ظهرها بس هو اللي محلوه، غير كده ما فيهاش حاجه. بس ما اعرفش احنا في موسم التزاوج ولا لا، بس ممكن يكون في ذكر لاف عليها ولا حاجه. ان شاء الله ربنا يعطلك فيها يا رب. نص مشاكل الاغنياء دول يعني حاجه صعبه بجد. دينا بحال علي الله يخلي لك اياه، اللي ربنا هو شبهك قوي، مش معقول شو بيشبهك اسم الله. انا على راجل. وشفته بانترفيو بافتتاحيه اكاديميه. ده ابنها اللي كان بيقول ان هو بيجمع صحابه ويروح يتفرج على رقص ماما، تقول لها انا على راجل. ما شاء الله اللهم بارك. دينا للرقص لابس تي شيرت دينا اكاديمي، وعم بشجع والدته. كان عن جد كلامه كتير كتير حلو. بحال علي ارتبط براقصه، عندك مشكل؟ لا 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 ما عندك مشكل. انت كانك بتقول لها تستعري من نفسك او اشتمي نفسك، اكيد تقول لك لا. بتكون محترمه وتكون شبهنا. من النايت للبيت ومن البيت للنايت. ابنها الوحيد اللي ما حدش يقدر يعارضه لو قال انا عايز اتجوز واحده شبه امي. لو كانوا مش شبه بعض بيحصل اختلافات. انا كل اللي يهمني انهم يبقوا احنا عيله متفتحه بس شويه ملتزمه. عندك اختك منقبه؟ عندك ايه ده؟ منقبه مش محجبه، لا منقبه. واو ما شاء الله. بحب قوي اختلاف الثقافات. وكما حسيت بس تراسي وشي ببحار الورد بعيونك انا بسيت وكما حسيت بس تراسي وشي
هو حافظ الفيديو بالافكتات بتاعته، مش هنعملها، لا هو الافكت عايش جواه. والله العظيم عايش، والله عجبني فشخ. الاخبار، يا رب تكون بخير. طبعا عمر هنا سألني سؤال، هي بتجيلك ولا لا؟ وطبعا عمر يقصد الدوره الشهريه. طبعا انتوا عارفين انا بحب البني ادمين قد ايه وبراعي جهلهم وما احبش. طب هو ليه سألك السؤال ده؟ بس تمام، انا معاك، طالع ترد بشكل محترم جدا. حد يكون بالغ ونضج فكريا جاهل بمعلومات اي حد ممكن يكون عارفها. الدوره الشهريه يا عمر بتبقى مربوطه بالجهاز التناسلي الانثوي، فكل شهر جسم الست اللي هي والدتك او اختك او اي ست في العالم الرحم بتاعها بيجهز بطانه. لا يا اسطى، هو مش بيسألك هو ليه خد السؤال بمعنى علمي، هو بيسألك يعني بمعنى ماشي تمام، انت حر، قول له لا وخلاص، هو ما تجيليش. نفسي نبطل نشتم بعض بحاجات تخص المرأة. بجد والله ليه بقى؟ تفكير الذكور المتعفن، الراجل لما بيحب يقل من راجل فبيذكر المرأة ان هو مشكوك فيه او ان دي حاجة ممكن تغيظه، وده في الاغلب بيكون راجل بصرم علشان يحب ان هو يقل من اللي قدامه بمرأة. عادي زي ما انتوا عندكم ستات بصرم، في رجاله بصرمة برضه عادي. واحد بيقول له يعني بتجيلك يعني. في سياسه كده بتبعها دايما، لو في حاجه انا مش عايز الناس تذكرها لي في الكومنتات او ما تقولهاش اصلا او ما اعملش سبوت عليها او ما اتكلمش عليها اصلا او ما ردش عليها من الاساس، ساعتها القلائل الموجوده في الكومنتات دي هتختفي مع نفسها. لكن كونك تعمل فيديو وسبوت على حاجه بتضايقك، الناس مش هتعتقك. انت بالفيديو ده لميت واحد، وريني بقى هتلم ده ولا ده ولا ده ولا ده، الموضوع هيقلب زريبه. فالنظام ده انا عن نفسي بتبعه، لو مش عايز الناس تذكر حاجه في الكومنتات تجاهلها 100%. يا شباب، فنستكفي بهذا القدر. لو انت كملت معايا الفيديو لحد الدقيقه دي، يا ريت تعرفنا رايك تحت في الكومنتات او تحت زي ما كنت في الفيديو. ومسافه عندنا قدام الارض. باي باي.